السلام عليكم متابعينا الكرام واهلا بكم. اتمنى في البداية تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم مننا كل جديد وحصري. المنتخب المصري يتعادل مع منتخب غينيا بيساو بنتيجة 1-1، ويرتفع رصيد المنتخب المصري في مجموعته إلى 10 نقاط، بينما يتجمد رصيد غينيا بيساو إلى 5 نقاط. ونتمنى كل التوفيق إن شاء الله للنادي أو للمنتخب المصري في الأيام المقبلة وفي بقية المباريات المقبلة بعون الله. ولكن عزيزي المشاهد، كنا نقدر النهاردة نكسب، كنا نقدر النهاردة نعدي، لكن اللي حصل إن للأسف الشديد لعيبة استهتار في أرض الملعب. محمد صلاح بيسجل هدف عالمي اليوم، ولكن مضيع آخر فرصة في اللقاء بغرابة شديدة جدا جدا جدا. كنا ممكن نقدر نفوز، كنا ممكن نقدر نكسب، ولكن قدر الله ما شاء فعل، والفضل بعد ربنا، او فضل ربنا ثم فضل لعيبة النادي الاهلي زي امام عاشور لما نزل اللقاء ما شاء الله عمل شغل رائع جدا جدا في ارض الملعب وفوق اللعيبة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.